بونجور مي زيليف. دونك اليوم غادا نخدموا امتحان جهوي. هاد المده هذه اللي بقات ما غاد يعني بقات غير 5 ايام، ما غاداش تقدر ما غاداش تقد، ولكن ما غاداش نبقى نحط لكم اي فيديو في النهار. غادا نحاول نبقى نحط 3 الامتحانات ديال التصحيح مع التمارين ديال لونغ، غير كنكون كنوجد لي برودكسيون باش كياخذ الوقت. وبالنسبه للامتحان حاولوا عافاك ما تركزوش مع هذا الامتحان اين جهه بالضبط، راه الجهات كيف ما شفتوا في الفيديو اللي حطيت لكم يعني والبارح راه كيتعاودوا بزاف. الامتحان في هذا الفيديو هذا كيبدلوا اي كلمه في فيديو اخر وكيديروا. حنا نركزوا غير على النص والاسئله، طريقه السؤال اللي كيتحط، القواعد اللي كاينين باش الا ما عرفتوهمش باش انت كتشوف شي قاعده كتلقى راسك انت ما ضابطها شويه محطوطه في الامتحان هذا، كتمشي ترجع للدرس وكتقلب عليها. هنا القواعد اللي غتلقاوهم وما عرفتوهمش راه كلهم ديجا خادمهم فيديوهات، يتصيفطوا لي عنوان الدرس نعطيكم اللينك. دونك اون فا كومونسي. دونك شوفوا لو تكست. ديديي سي ديجا كو سو سون او، عارفهم ديجا انهم هما سون او. هنا ديجا عندنا التكست بادي، ما باديش عندنا بالانتروداكسيون يعني لا سيتوياسيون انيسيال باش نعرف علاش كيهضر، ولكن عطينا يعني لي زيتاب الاخرين ديال لا نوفيل. ملي غادا نبدا نقرا نفهم. il sort lentement du bois sombre، يعني il sort خرجوا شويه لونتومون ببطء من البوا sombre، لا دو بوا يعني لا فوغي الغابه sombre مظلمه. il se dirige vers lui، تبعوه. il se dirige vers lui dans son dos leurs longs bras، يديهم طوال écarte les arbustes، هذاك الشجر الصغير اللي كيكون في الغابه ايكارت كيفرقوا يعني غاديين كيجريو وكيضربوا داك الشجر كيبعدوه. غوبوسون لي زيرب يعني كيدفعوا داك لي زيرب بالربيع، يعني شي وحدين داخلين وسط الشوك مثلا بحال هكا وغاديين كيجريو وكيحزوا بيديهم. ديديي سون سيت بول دو بور، كيحس بهذاك بور الخوف. ناتخ يعني واحد البول يعني واحد الدواره ديال الخوف اللي كنقصدوا به، يعني يعني واحد الجروب ديال الخوف. هنا اللي كنقصدوا به انه خايف بزاف. ان بول دو بور يعني بدات كتجمع. ناتخ دون سون فونتر يعني واحد لو بول ديال الخوف. ناتخ سون فونتر يعني بدات كتكون له في كرشو، يعني هذا احساس، هذا تعبير على الخوف. تيل ان بتي انيمال كي لو ديفورغا بيانتون، يعني بحال الانيمال غادي يلتهمو بيانتون تو لو كور، غادي ياخذ له يعني غادي يفترس كاع لو كور الجسم ديالو. اي لوي رونجورا لا شير يعني وغادي ياخذ اللحم. هادشي اللي الاحساس ديالو. نو با ريغاردي اون اريير، غادي كيجري وما كيدورش وراه. كورير سور لو شومان، كيجري في الطريق. كايوتو يعني كايوتو يعني فيها الحجر بزاف لي كايو. كي سونفونس دون لي بروم، ne pas les regarder، ما كيشوفش فيهم هادو اللي تابعين وراه. ils sont 3 هما 3. ديديي on est certain متأكد. il se souvient de leur nombre، كان كيتذكر لو نومبر ديالهم. يعني هي القصه ديجا باديه عندنا قبل وكانوا تابعينو شي وحدين وهو ضرك في الشجر، حتى دابا عطاونا النيشه الكماله ديالها انه خرج كيجري. يعني هما خرجوا تابعينو. ils sortent lentement يعني هما اللي خرجوا تابعينو كيجري وهو كيجري حتى هو. ils ont déjà cherché à l'attraper، ديجا كانوا كيقلبوا عليه ديجا à chercher à l'attraper انهم يشدوه. il a dû quitter le chemin pour leur échapper، يعني هو كيحاول انه يهرب منهم. échapper. لا فوري تو اوتور يعني لا فوري كامله ني كون ماس نوار مظلامه. ني كون ماس نوار اي ميناسونت يعني مهدده يعني خطيره في ديك اللحظه اللي خارج فيها وممكن غير الظلام. سي افونتوري سوري ريسكي دو تومبي دون ان نوفو بييج، يعني هو كي افونتوري كي غامر غادي يطيح في شي فخ اخر. لي 3 كرياتور يعني الثلاثه ديال المخلوقات نو سون با اوسي رابيد كو لوي، هما ماشي رابيد قدو هو. علاش؟ لوغ مومبر يعني الاعضاء ديالهم ديفورم. انا داك اللعيبه داير لكم داك النجمه ديفورم راه هابطين شارحينها لكم لتحت اللي شفتو. ديفورم يعني كي نا با لا فورم ناتوريل، يعني مديفورمين الاعضاء الجسم ديالهم هو مع كبار وغلاظ ويديهم طويله وشي قصير يعني مديفورمين. لوغ انترديس كتمنعهم توت سوبليس، كتمنعهم من سوبليس يعني الرشاقه اللي هو كيجري اكثر منهم. سو سون دي مونستر هما وحوش. سو سون دي لو غارو. دي لو غارو شوفوا هاد الكلمه ديال دي لو غارو شرحنا لكم لتحت، هي اوم ترانسفورمي اون لو يعني داك الراجل المستذئب اللي كيولي راجل يرجع له. اي شيرشون ا تويي يعني هاد الناس هادو كيقلبوا عليه يعني اللي ولاو بحال لولو. il hurle maintenant بداو كيصرخوا الصراخ. hurler يعني الصراخ كيغوتوا. leur voix n'est plus qu'un cri animal dans lequel toute l'horreur de et la peine du monde se mêlent، يعني كاع الخوف ديال العالم كامل كيتخلط. ديديي سي سو كري سينيفي، قالك ديدي عارف بلي هاد لو كري هذاك يعني لو كومونسمون دو لا تراك، ان هاد لو كري هذا راه صافي البدايه ديال لا تراك، يعني
قربوا يشدوا يعني لا شاس. شوفوا هنا في الكلمه اللي شارحينها يعني غادي صافي يقبطوه، صافي ملي كيسمع داك الغوات ديالهم بدا كيستسلم. دون il est le gibier يعني انيمال داك اللي كيصيدوه. pourquoi Didier ne parvient-il pas à courir aussi rapidement que d'habitude؟ يعني علاش ديدي هاد لا بيرسون ما بقاش قادر يجري كو دابيتود بحال العاده، صافي فشل سمع داكشي ما بقاش قادر يجري بالجهد. سيت سونساسيون هذا الاحساس هذا دونغواس ديال القلق كلاص يعني واحد الخوف بارد يعني صافي كيطلع معاك البروده بكثره الخوف. دون لو فونتر غومونت دون لا غورج يعني كرشك كطلع لك حتى لقرجومتك. ديديي طومب. ديديي شنو طاح يعني بكثره الخلعه. ديديي طومب كتعني بزاف د الحاجات خايبين، انه طومب طاح صافي راه وصلوا ليه. هنا دابا نشوفوا ليكتور لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون عليهم 6 ديال النقاط، كيكون 6 في التكست 6 في اللونغ و8 في البرودكسيون. ليزي لو تكست سي دوسو، قرا هاد لو تكست للفوق اتونتيفمون اي ريبوندي او كيسيون سويفونت. ديما الطابلو قلت لكم فيما كنخدموا معكم ما محتاجش تكون انت كتعرف فرونسي، نقاط مضمونين بحال عرفتيها بحال ما عرفتيهاش، هذا خصك تشوفي الطريقه كيفاش تخدم. دونك السؤال الاول غوكوبيي اي كومبليتي سو طابلو. غوكوبي بمعنى اللي عطاوكم ورقه ديال ريداكسيون ديال التحرير، هاد الطابلو هذا كتنقلوه فيها، كتهزوه كتكتبوه وتنقلوه وتما كتجاوبوا يعني اللي كنتو غادي تجاوبوا في الورقه ماشي هنايا. غوكوبي يعني كتعاود تكتبوا عندك. دونك اول سؤال تيتر دو لوفر. لو تيتر دو لوفر يعني شوف ما بادينش بلوتور، ركزوا معايا مزيان. كيبداو مثلا بالكاتب لوتور، عاد كيجيو كيديروا تيتر دو لوفر. تيتر دو لوفر ولا مره كيديروا لا سورس كتبدل السميه. هنا راح نخدموا بزاف ديال الجهويات باش ما يبقاش عندكم مشكل في هاد لي كيسيون. تبقاو تشوفوا لي كيسيون كيتعاودوا غتولفوا عليهم كيتعاودوا. هاد السيمانه اللي بقات صافي كلها نحط لكم غير جهوي وتمارين، جهويات وتمارين وانشاءات. تيتر دو لوفر عنوان ديال القصه يعني من ماخوذه هاد القصه. وعاد عندنا لوتور، بان راه كيعطيونا لوتور تيتر دو لوفر. ملي غنجبدوا هادشي نجبدوه من لا سورس. اذا هذه هي لا سورس. مصدر النص، ها هو النص ملي كنساليه كيكون مكتوب عندي واحد سميت الكاتب لتحت. انت ما كتعرفش فرونسي سير نيشان. اول حاجه ديدي هذاك ما تقراهاش كاع، ما تقراهاش حنا ما نقراوهاش. هاد اول حاجه سميت الكاتب، عاد تشوفها بعينك باش تتاكد. بعد المره نادرا فين كيقلبوها وكيعطيو مصدر عاد الكاتب، ولكن اغلبيه كيبداو بسميت الكاتب لوتور فيرغول. ثاني حاجه هاي داير لها داك العيبات غيومي يعني شنو هاد ثاني حاجه هي مصدر النص. هذه هي لو تيتر دو لوفر منين خداو لينا هاد القصه. اذا نجيو هنا ونكتبوهم. دونك غنجي هنايا نكتب لو تيتر دو لوفر مصدر النص، هنا قلبينهم ما بادينش بلوتور، لوتور هو الثاني. انا نجي نكتب سميت لوتور كتب الشخص. هنا شنو بقات لينا ايديسيون، ايديسيون ودات ديديسيون، وكيكتب لك الاولى بعد مره لا ميزون ديديسيون دار النشر. انت شنو هادشي دير؟ هادشي طلع لا سورس تكمل. صافي كتبنا هاد جوج. غنشوف شنو اللي بقى ليا باش نعرف شنو هي ايديسيون والتاريخ ديال ليديسيون. دونك كنجي نولي نرجع للمصدر النص هو هذا. هذه هي او دي شتي ايديسيون، كتطلع تقلب عليها في المصدر اما كتلقاها مكتوبه كلمه ايديسيون كلها ولا او دي يعني الاختزال ديالها مختصره. هذاك الشيء اللي حداها راه هو تشدو تكتبوا، ماشي ضروري تكون كتعرف تقراها، تشدو وتكتبوا ايديسيون شي حاجه هذيك هي اللي تشدو وتكتبها. انت ماشي ما محتاجش تعرفها شنو كتعني. دات تاريخ صافي ديك باينه اللعمه. تاريخ راه اي تاريخ تما عاد تكتبوا، راه ماشي لو طون ردوا البال. راه ملي كيقول لك لا دات ديديسيون يعني التاريخ اللي كاين في المصدر، ماشي لو طون ديال ليستوار تكتب لهم لو سوار لو ماتار كيديروها شي وحدين. لا دات ديديسيون تاريخ يعني التاريخ ديال ليديسيون كتشد التاريخ اللي كيكون رقم باينه، رقم اي رقم شدو وكتبوا تما. السؤال الثاني. دونك انا راه شفتو الطابلو مخربق ما كاتبش مزيان حيت ضيق وما عنديش كي ندير نكتب، واختاريت اني مابقاش نخدم معكم في بيسي حيت ما كيبانش. الا خدمت بالطريقه ممرا كل حاجه تكحزوها للبلاصه ديالها. السؤال الثاني دوزيام كيستيون ا كيل مومون دو لا جورني يعني لو طون شنو هي اللحظه في هذا النهار هذا سو ديرول سيت استوار يعني شنو هي لو مومون يعني الفتره الزمنيه. لو مومون هي الفتره الزمنيه اللي وقعت فيها سو ديرول هذه القصه هذه يعني واش الصباح واش العشيه واش المساء شي زمن خصك تخرجوا لي من النص. جوستيفي فوتر ريبونس ا بارتير دو تيكست. واحد الملاحظه انا اللي عيب شي يطلع النص ويبدا يقلب على الزمن يلقى الماتان يلقى السوار راه بعد المره ما كيكونش مكتوب نيشان ولكن من المعنى انت خصك تفهمه. دونك انا من المعنى خصك مثلا تقول واحد النهار كنا جالسين نتعشاو هادي كيجي كيقول لك خرج لي الزمن، راه الزمن هو لو سوار. باش عرفت انا جوستيفي راه هو باش قلتنا جالسين كنتعشاو لو دين العشاء يعني كتجبدها بشي دليل كيعطيك شي كلمه كدل على شي فتره زمنيه اما كتلقاها نيشان اما ما كايناش خصك تفهمها من النص. دونك هنايا
شنو هي لو مومون اللي عندنا؟ لو مومون هي لو سوار. باش عرفت لو سوار؟ باش كان كيقول الغابه مظلمه. لا جوستيفيكاسيون في التكست هاهي مثلا هنا كاتب il sort lentement du bois sombre، نخرجوا بشويه من الغابه sombre مظلمه، يعني من الخشب، من بين الخشب، يعني كنقصدوا الشجر. هنا لا فوري autour n'est qu'une masse noire، هي ظلام et menaçante. دونك هنايا عندي الظلام وعندي sombre مظلمه، اذا راه الليل. دونك هنايا الجواب غنكتبو cette histoire، ماشي تكتب لي شان لا نوي. جاوب، دير طريقه السؤال، يعني cette histoire se déroule la nuit ولا pendant la nuit. هنايا سو كي جوستيفي، هنايا دير دي غيومي دو بوا سومبر مثلا، ولا تكتب هادو بجوج اللي سطرت لكم عليهم في النص، تكتبوهم بجوج. هذه هي لا جوستيفيكاسيون. دير جوستيفيكاسيون، ديروا نتوما في الامتحان ديروا لا جوستيفيكاسيون دو بوين وعاد كتبوا حداها. دابا حيت انا ما قداتنيش، انا عطيتكم غير كيفاش. troisième question، او اين، او اين ا كيل مومون، يعني اللحظه. عقلوا على هاد الاسئله. او سو باس لا سين، فين طرات هاد لا سين، هادشي فين وقع. غتكتب فين وقع، جوستيفي فوتر ريبونس، ديروا لا جوستيفيكاسيون دو بوين وتعطيو. دونك فين وقعت؟ في الغابه. غنمشيو للنص ونقلبوا على كلمات كدل على الغابه وغنكتبهم. دونك اللي كيدل مثلا بزاف الكلمات من النص كدل على راه لا فوري او يعني الغابه. مثلا هنا لونغ بغا ايكارت لي زاربوست، اربوست ما داك الشجيرات الصغار. ولا غوبوسون لي زيرب، لي زيرب يعني كتدفع في الربيع. لي زيرب فين الغابه. ولا هذيك اللي عطيتها في الاول قلنا دو بوا سومبر، دو بوا يعني هو لا فوري. كاينين بزاف الحاجات كتجي لا جوستيفيكاسيون كتكتب اللي بغيتي. دونك كتجيو تكتبوها هنا غير نتوما في الورقه، اكيد راه تكونوا منظمين. غير ما عنديش فين نكتب انا. المهم لا سين سو باس، كتعاود السؤال لا سين سو باس، ما تكتبش او، دير لا سين سو باس دون لا فوري. ودي هذاك جوستيفيكاسيون هبطوا لتحت ديروا دي زاربوست ليرب، يعني الكلمات اللي كدل عليها. السؤال الرابح، ريبوندي اي ريكوبيي اي ريبوندي بار فري او فون. ريكوبي يعني تنقل هذا الشيء عندك في الدفتر في الورقه، وتكتب الورقه اللي تكتب فيها دوز فيها امتحان. لي لو غارون سون تري سوبل، هذاك لي لو هذوك المستذئبين، عندك اللي رجعوا هذوك اللي شفناهم اللي كانوا تابعينه، واش سون تري سوبل، واش رشيقين. وحنا شنو شفنا في النص؟ انهم لا ما كانوش يقدروا يجريو حيت ديفورمي، يعني لا طاي ديالهم ديفورمي، يعني هذه فو. ديدي اي تراكي بار 3 شاسور، واش هو تابعينه الصياده؟ نو ما تابعينوش الصياده، ما قالوش شاسور، قالوا دي لو غارو، يعني هاد لي مونستر المخلوقات، ما قالوش دي شاسور، يعني الاولى فو الثانيه فو. دونك les loups-garous ont déjà poursuivi Didier un autre jour. واش ديجا كانوا تابعينه فغي، باش قال لك هو يعني خرجنيش نقول راه تابعينه، ديجا كانوا تابعينه من قبل. فينالمون ديدي غيوسي ا سيشابي، واش صافي ربح نجح انه يهرب سيشابي؟ نو، باش قال في الاخر طومبي يعني طاح، اذا ما هربش منهم. دونك عندنا فو فو فغي فو. السؤال الخامس، relever du texte deux éléments de la description physique qui caractérise les loups-garous. يعني عجبت deux éléments، جوج كلمات، جوج عناصر، جوج جمل de la description physique، يعني كتوصفوا الجسد، البورتري فيزيك، المظهر الخارجي كي كاركتيريز اللي كينعت ليا هذاك لي لوغارو. هذاك لي لوغارو كيفاش وصفوهم لينا. دونك في التكست الكلمات اللي كتدل على الوصف الفيزيك الجسد ديالهم، مثلا لور لومبر يعني الدراع ديالهم لون طويله، ولا لور مومبر ديفورم يعني الاعضاء ديال الجسم ديالهم ديفورم يعني مديفورميه. قال لك دو زيليمون جوج عناصر كنشدهم كنكتبهم هنايا. السؤال 6، بو poursuivez par les loups-garous. Didier décide، Didier داك لا بيرسون قرر دو سيشابي هرب سون regarder en arrière بلا ما يشوف وراه. قال لك دابا feriez-vous واش دير بحالو، feriez-vous comme lui واش دير بحالو. justifie votre réponse. دونك في الجواب ديالي شنو غادا نقول؟ مثلا سي جيتي ا سا بلاص، ولا بلا ما نتعمق نكتب نيشان وي جو فوري كوم لوي كار، وتعطي لا جوستيفيكاسيون. ما تكتبوش شي حاجه اللي صعيبه، شي حاجه اللي بسيطه بزاف. جي اوكين سوليوشن حيت ما عندي حتى شي حل، ندير بحالو حيت ما عندي حتى شي حل. هو كل ما تعمقتي وكتبتي شي حاجه غير غادي تخطا، يكون عندك اخطاء في الكونجيغاسيون، غدير شي حاجه اللي هي سهله. انا راه مازال عاقله بزاف كيقولوا لي بغيتو السؤال 6 هذا اللي كيتحط ديال رياكسيون ديال رياجير، شي جمل اللي يمشيو معاه. انا كنحاول دابا نصايب جمل اللي يقدروا يمشيو مع اي موضوع، حيت راه ما ساهلاش ان راه على حسب كل موضوع شنو كاين. وهي ما ناسيكمش يعني كل واحد كندير يعني كنصبغ الطلبات ديال كل واحد. دونك دابا ندوزو لي كيسيون ديال لونغ. لا بروميير كيسيون، هنا عطاونا جمله وعاد السؤال تحت منها. نقراو الجمله. لي لو غارون اون زون ديجا شيرشي
attraper Didier يعني كيقلبوا باش يشدوه. il a dû quitter le chemin pour leur échapper. هو هرب من الطريق يعني باش خرج من quitter le chemin غادر الطريق باش يهرب منهم. دونك السؤال شنو كيقول relier ces deux phrases الاولى والثانيه par la conjonction de coordination. نربطوها بconjonction de coordination exprimons l'opposition. يعني الدرس ديال l'opposition. وشنو هي لي كونجونكسيون اللي كتعني ليا الضد؟ هي مي ولكن. دونك هنايا مي غندير هنا الوسط غتجي في النقطه، يعني هما مشاو كيجريو باش يشدوه مي ولكن هو خرج وهرب ليهم، ولكن هو هرب ليهم. بي ريكريفي لا فراز اوبتوني. هاد لا فراز هادي اللي حصلنا عليها، هادي اللي درنا فيها لوبوزيسيون اونبلويون ليكسبرسيون ميم سي. بمعنى هاد اللي درناها عند شنو نديرو فيها ميم سي. هاد لا فراز غنخدموها بطريقه اخرى، درنا فيها ضد لوبوزيسيون، دابا غندير فيها ميم سي. هاد ميم سي انا درس، الا ما كنتيش كتعرف المويه من انا درس راه ما تعرفش تخدمها، حيت خصك تقلب على البرينسيبال والكماله ديالها. ميم سي هي تناقض، لا كونسيسيون. اذا غندير التناقض. اذا التناقض، كلمه ديال التناقض هي يعني مالغري رغم، يعني باش غادي نبدا لا فراز ديالي لا بروبوزيسيون سوبوردوني هي الاولى، هي لي لو غاروس اون ديجا شيرشي اترابي. يعني ميم سي يعني واخا هاد لي لو خرجوا يقلبوا عليه هو اكيد، يعني دونك ميم سي غنخدمها هنايا. بالنسبه لا كونسيسيون اللي ما فاهماش راني خادماها فيديو، تقدروا ترجعوا ليها. دابا انا كندير التصحيح ديال الامتحان، تقدروا ترجعوا لكل درس اللي ما فاهموش تمشيو تقلبوا عليه. هنا كتبين لكم بلا هاد الدروس اللي عندنا، انت كل درس ما فهمتيش ترجع للقاعده ديالو باش تفهموه. السؤال غير باش تعرف راه شنو كيحطوا في الامتحان. لا كيسيون 8 relever dans le texte 4 mots. تجبد من التكست 4 ديال الكلمات appartenant au champ lexical du sentiment de la peur. تجبد كلمات 4 الكلمات كيدلوا على الحقل الدلالي ديالاش ديال لا بور، الخوف من النص. دونك الكلمات sombre noir menaçante risqué، هادو كلمات كيدلوا على الخوف، هادو من النص. sombre من الظلامه، noir menaçante يعني كتهدد، risqué الخطر، هادو كيدلوا على لا بور الخوف. دونك لا كيسيون 9 remplacer cette phrase l'expression de la comparaison. يعني عطانا واحد الجمله عاد نشوفوها غنبدلوا فيها العباره ديال لا كومباريزون اللي مسطرين عليها اوسي كو. يعني هاد لا درس لا كومباريزون حتى هو راه خدمته معكم. اوسي كو يعني ديال التساوي، باغ غنعوضوها باش بكوم، يعني نحيدو التساوي وغنديرو كوم غوسومبلونس التشابه اون فيزون اتونسيون او موديفيكاسيون. وغادي نديرو لي موديفيكاسيون. هنا شنو عندنا لي لو غارو سون توسي لون كو ديدي، يعني هما بطيئين في المشي ديالهم. اوسي يعني لون كو ديدي، يعني هنا شنو عندنا تساوي كنساويهم يعني في البطء ديالهم. اوسي كو يعني بحالهم بحال ديدي. دابا انا نحيد التساوي غندير التشابه. اذا شنو غادا ندير؟ اذا انا غادي نشابههم، غادي نشابه لي لو مع ديدي. دونك غادي ندير لي لو غارو سون لون هما بطيئين كوم ديدي، يعني نحيد المويان اوسي كو غندير هما لون كوم ديدي. Donc l'autre question, يعني السؤال 10 complétez la phrase suivante par l'un de ces subordonnants exprimant le but. يعني عطاونا لي subordonnants يعني لي مويان، لي زيكسبرسيون اللي كنعبروا بهم على لو بوت. عطاونا دو بور دو و دو بور كو، راكم انا ديالها في ثاني السطر. يعني عطاونا جمله وغنشوف انا واش غندير فيها. دو بور دو يعني خوفا، هاد المويان ديال لو بوت ايفيتي. عندنا لو بوت اتاندر، خدمت معكم الدرس ديال الهدف كنستعملوا فيه بور افان دو، بور كو افان كو. وعندنا لو بوت ايفيتي كنتجنبوا، يعني كندير كران دو، دو كران دو يعني خوفا من، ولا دو بور دو. دابا عطاونا هما اما نديرو دو بور دو ولا دو بور كو. اذا كاين فرق ما بين دو و كو. دو بور دو ملي كيكون ميم سوجي يعني نفس الفاعل، كندير واحد الحاجه من اجلي انا كندير واحد الحاجه خوفا من اجلي انا، ولا كان من اجل شخص اخر كندير كو. يعني دو بور دو ميم سوجي و دو بور كو دو سوجي ديفيرون. دونك هاد لا فراز غنقراوها ونفهموها ونشوفوا واش شنو كتعطيني، واش ميم سوجي ولا دو سوجي ديفيرون. دونك هنا ديدي سو كاش دون ان اربوست، كيتدرك فواحد لاربوست، واحد الشجره صغيره، يعني خوفا من، يعني شي حاجه واش على قبله خوفا من شي حاجه على قبله هو النيت ولا لا من شخص اخر. يعني هنا عندنا دو سوجي، عندنا في الجمله الاولى ديدي هو فاعل وعندنا ليلو هو فاعل اخر. يعني هنا شنو عندنا دو سوجي من اجل شخص اخر، يعني هو خوفا من شخص اخر، ماشي خوفا من شي حاجه منه هو النيت عيديرها، يعني خوفا من ليلو. اذا غنديرو دو بور كو. دونك هنايا عندنا mettez le verbe qui est، donc السؤال الاخر mettez le verbe qui est entre parenthèses
او مود اي طون كي كونفيان. كيعطوك هنايا فيرب وكيقول لك نتا تصرفوا في الزمان المناسب، يعني عندك بزاف الاختيارات، ما غاديش تقدر تحدد فاش غتصرفوا. انت اول حاجه كتشوف يعني شي مويان اللي غتخليك شي اكسبرسيون ديال شي درس اللي غتعرفها. دابا الجمله باش كتبدا بالسي، اذا صافي راه محلوله السي، صافي بلا ما نحتاج نفكر. السي راه الدرس ديال ليبوتيز الفرضيه، اذا غنجيب قدام عيني القاعده ديال ليبوتيز. سي بلس بريزون كتعطي فيتور، سي بلس لامبارفي كونديسيونيل بريزون، سي بلس بلس كو بارفي كونديسيونيل باسي. اذا نشوف الفيرب اللي مصرف حدا السي فاش مصرف. سي حدا شنو الفيرب؟ سي ديديي regarde. فاش regarde؟ فاش في البريزون. سي ديديي regarde en arrière en courant il tombait، يعني سي بلس بريزون شنو غتعطيني؟ لو فيرب tomber il غيتصرف في الفيتور، يعني il tombera، il tombera. يعني هنا شنو نقراو؟ tomber tombera. الفيتور هو يعني كنخليو الفيرب كيف ما هو وكنزيدو عليه التيرمينيزون ديال الفيتور اللي هي ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. بالنسبه للقاعده ديال الفيتور حتى هي راني خادمه فيديو، اي حاجه ديجا دايره انا كندير ساعه الامتحان الدرس اللي شتي راسك مشادوش ترجع الفيديو وتقلب عليه باش تعاد تضبطو وتضبط القواعد كاملين. دونك هنا السؤال 12 كان ما باينش لتحت، انا كتبتو لكم انا ديال لا لونغ. جو مونفونتوريري دون سيت فوري، يعني افون يعني غنغامر في هاد الغابه بيان كيل سوا نوار اي مناسون، يعني انا غادا نغامر في هاد الغابه بيان كيل سوا، يعني مهما كانت، يعني مهما كانت بيان كو. بيان كو كيتبعها سبجونكتيف بيان كو كيل سوا نوار اي مناسون. دونك هاد الجمله شنو قالك؟ سيت انونسي سيغ ا، يعني هاد لا فراز شنو كنعبروا بها؟ faire une concession واش كديروا تناقض، ولا exprimer une opposition ضد، ولا formuler une hypothèse ولا كنديروا فرضيه. اخر سؤال في لا لونغ اما كيعطيوه على شكل طابلو ديال سيتوياسيون اينونسي، يعني اكت دو كومونيكاسيون، سيتوياسيون دو كومونيكاسيون. هذا في الاطار المرجعي قالك غادي يعطيو لكم هذا الدرس هذا في لا كونسيسيون التناقض وفي ليبوتيز الفرضيه. دونك هنا les trois loups-garous n'arrivent pas à trouver Didi. ما لقاوش ديدي، هذاك بيرسون اللي كان هارب. l'un d'eux يعني واحد من هذوك لي لو s'adresse aux autres en formulant une hypothèse، يعني دار واحد ليبوتيز اون هيبوتيز، دار فرضيه سور لوندروا دو سا كاشيت، على المكان فين مخزون. هما كانوا تابعينه ما لقاوش، واحد فيهم دار شي فرضيه، يعني هضر عليه يقول يمكن الا مشينا هنا نقدروا نلقاو هنا سي، يعني عندير فرضيه على المكان ديالو. تفترض هو ما لقيتوش عندير واحد الفرضيه كو ديغاتيل، يعني شنو غادي يقول؟ شنو هذا اللولو هذا شنو غادي يقول؟ يعني هاد البيرسون اللي ولاو بحال الذئاب شنو غادي يقول؟ فرضيه اللي يقولها على هذاك الشخص اللي هارب، يعني يفترض يقول مثلا صاحبو يلا ندوزو هنا نقدروا نلقاو، الا مشينا من هاد البلاصه نلقاو بحال هكا بحال الطريق. دونك ليكزامبل اللي ممكن نقولوا ماشي ضروري نستعملوا غير سي، نقدروا نستعملوا حتى او كا او، هي اذا، وهاد او كا او فيها قاعده او كا او بلس كونديسيونيل بريزون بلس كونديسيونيل بريزون، يعني الفيرب الاول اللي كان كونديسيونيل الثاني كونديسيونيل. دونك الاحتمال ندير او كا او فو بروندريي سو شومان، زعما في حاله ما مشيتو من هاد الطريقه هادي، او كا او اذا دزتو من هاد الطريقه هادي تو دغوا نيشان فو تروفوري ديدي، غادي تلقاو ديدي. دونك هنايا عندنا فرضيه كنصرفوا في الكونديسيونيل بريزون. دونك نشوفوا دابا السوجي اللي عطاهم في هاد الامتحان. سون دوت vous vous êtes trouvé لقيتي راسك dans une situation فواحد الوضعيه où vous avez ressenti une grande peur la nuit. هذا راه حطيت لكم في الفيديو اللي حطيت البارح ديال الجهويات الانشاء، هذا دابا خدمت لكم نص الاسئله. المهم لقيتي راسك في واحد الوضعيه ou vous avez ressenti حسيتي بواحد الخوف كبير في الليل لا نوي، يعني واحد النهار طحتي في شي خوف في الليل عاودينا عليه. rédigez en une dizaine de lignes 10 سطور un texte dans lequel vous racontez les circonstances de cette situation، الوضعيه ديال هاد السيتوياسيون، علاش خفتي، كيفاش تخفتي، comment vous avez réagi، شنو ردة الفعل ديالك، et quelle manière vous vous en êtes sorti، وكيفاش تخرجتي من هذا المشكل هذا. دونك انا خدمت معكم هاد السوجي ديجا خدمه ديال، وهذا ديجا هما عاطينو بواحد الطريقه ديال واحد النهار كنتي بوحدك في لا ميزون سول وحسيتي بالخوف حكي، راه هو هذاك في جهه حدو قال لك في الدار وهذا قال لك كنتي خايف وصافي، يعني هذاك النيت اللي خادمو انت في الدار هو اللي تحطو عندك. واحد النهار كنت في الدار وحسيت بالخوف، يعني هو ما قالكش ما حددلكش المكان، انت حر ديال المكان اللي بغيتي.